يعني صراحة أتعجب على بعض الطلبة من يدخل لي والأستاذ غالي وما عندنا وأنت تظلم الطالب وأنت ضد الطالب. يا حبيبي يا قلبي، أولا أنا ما مقصر ويا أي واحد بالشرح على قنواتي، سواء اليوتيوب أو التيك توك. كل المواضيع وكل المواد منزلها. ثانيا تعرفون كل زين هذا مصدر دخلي الوحيد. أنا هم عندي إيجار وعندي بيت وعندي أهل وعندي التزامات وعندي مصاريف. يعني يا حبيبي ما مجبور تاخذها. ما عندك إمكانية أو إمكانيتك قليلة، تعالوا بخير وتدلل أساعدك. بس ما تدخل لي أستاذ أنت تظلم الطلبة وأنت ضد الطلبة، تحسسني مسوي في الجريمة. يا عيني يا قلبي أنت ما عندك، ما مجبور تاخذها. أكو ألف ملزمة، أكو ألف ملخص، أكو ألف مدرس، أكو ألف موشح. أنا غير دا أعطيك شي مضمون بمكان ما تروح مدرسة أهلية أو تروح المعهد وتذب ملايين. دا أعطيك ملزمة عدد أوراقها كلش قليل. يعني تخيل هاي الكيمياء، شوف ايش كم ورقة، بس 24 صفحة، مو ورقة لا صفحة، تضمن لك 100 درجة. يا عيني دا أعطيك شي ترحم لي عليه. لا تعتاز بعد مدرس ولا تعتاز بعد معهد ولا تعتاز بعد أي مدرس الكتروني او ما تعتاز يوتيوب. تعطيك شيء تقول لي الف رحمة على والديك. شنو قيمتها ال 25 الف مقابل نجاحك؟ ترى ما لها قيمة مقابل نجاحك ومقابل الشهادة اللي تاخذها. فيا عيني يا حبيبي يا قلبي، ما عندك امكانية، ادخل على اليوتيوب وتلقى كل شيء شارح لك وببلاش ومجانا. زين. اما اذا هسه تروح لاي معهد بالكرة الارضية كلها من العراق من الشمال للجنوب، بكل ماده اقل شيء ياخذ من عندك 300,000 400,000. انا اذا اعطيك ملخص ماده كامله ب 25,000 دينار، بعد شو تريد يعني اكثر من هذا؟ وقلت لكم اذا تاخذ كل المواد بعد اسوي لك خصم والك هديه بالوزاريات. يعني شو اسوي لك بعد؟ الله يوفق الجميع وان شاء الله نجاح للكل. ويا ربي الكل يدخل وزارة بالسنة المقبلة اللي ما تأهلوا، واللي تأهلوا أنصحه ياخذ هاي المرشحات. لأن كلكم شفتوا نتائج طلابي بالتمهيدي وكلكم شفتوا درجاتهم والحمد لله والشكر. هاي السنة بالوزارة الدرجات راح تيجي كلش عالية على ذني المرشحات، فأنصح الكل يشتريها. يا رب يوفقنا وإياكم. تحياتي لكم الأستاذ علي محمد.